الله يعينك. عايشك. شنو الاسوام تو تاع العلوش؟ اسمك تشوف وزارة الفلاحة البارح تحدد 21 900، 21 900، مش قابلينهم. عملوا الغناية، عملوا شنية؟ علفة وعلفة وهات ما كلاوي. معناها كي تسمع تقول هذا يبعثوا فيه القمر تتعشى كل ليلة ولا traiteur يجيب له في العشاء العلوش. السنة تبدلت اللغة، نبات نعس، هي من خدمتك تبات تعس، البوليس يعس، militaire يعس، صحافة تصبحك وتخدموا انتم. خدمة جاتك، اما باش تقل لي التنظيف والعس، السرقة partout partout السرقة. البيعان والشريان partout. والبيع والشراء، الحاجة الباهية غالية، اللي يحب يدرب روحه يجري غالي، وزوالي ياخذ n'importe. توصي مواعينه كبيرة، معناتها يحب حاجه. واحد اخويا من سبحان الله، واحد يحب على الفخرة ويحب على حاجة شبابه يعطي باكو شباب. حبه رخيصه. هي رخيص، فما رخيص. لا لا، حبه شبابه ورخيص. لا عاد ما تفرق هذا اخوي، تو نجيب انا ما نعرفش. مع 800 900. ونحب ناخذ حاجة نتاع مليون ونص ما تجيش. تحب تدرب روحك دلل البايع. شنو، طايح السوق ولا طالع؟ حاليا به. حاليا به. به، ما فماش الحاجة forcée، معناها حتى الشاري عنده اني عنده espace وين يتحرك، مجال وين يتحرك، وعينك ميزانك، الحاجة الباهيه تسوى، تحب رخيص تاخذ رخيص. وما حتى الناس الكل الظرف العام والظرف معناها المحيط اللي نعيشوا فيه خلات العباد الكل ولات تحسب برشا، تحسب. تحسب لها ولا. ما عادش شكل يتيح من مش هو تو هو في الاعياد، في المناسبات، يجي للعيد الكبير اللي بفايده، معناتها اللي هو الربي، وواحد يبدا يبيع ويشري. يجي اللي يحسب لها، والناس الكل تعايد. ان شاء الله، ان شاء في الله. تونس الناس الكل تعايد. ما توصي توصي رحمه. يكذب عليك ولا يكذب عليك، ما نمزغوا بعضنا وما نبلعوش، نمزغك mais ما نبلعكش. توانسة كلها كيكه، الناس كل ترى فيها تعيط الكل، واللي بايع فرحان وشاري فرحان. وربي يجيب الخص. امين يا ربي، وانت ربي يعاونك. توا ذوما قداش تسويم؟ مليون وخمسين في الجملة. كيفاه؟ مليون وخمسين في الجملة. الكل؟ في جملة. اللي جيت؟ جاز الباب. جاز الباب، معناتها توا هذاكم شبيهم الالوانهم هكايا؟ ما يرد بالحمري. رد بالحمري. كيفاش؟ فهمنا. رد بالحمري، قاعد في بلاصة حمري. ايوه، معناتها يعيش في بلاصه. بلاصة حمري. لا لا لا، الأرض. كي الصحراء معناتها. تو الشاري موجود ولا؟ فما الشير. العلوش موجودة والشاري ما فماش. سوري، ما ذمش، اصرف وروح. ديما جي هنا ولا عندك بلايص اخرى؟ باجي. عابي. جديدة، فحص، هذا هم نمشوا. السلام عليكم، شنو هو الاسوام اليوم؟ والله ما نفهم انا ولدي. صباح الخير يا عم، شبيك متغشش؟ يا ولدي سلاتني. الاسوام طايحة اليوم؟ ليه، الحمد لله، العيد يعيد، الناس كل تعيد والناس كل فرحانه. خلينا نتبعوا بشوي بشوي، ديما التوانسة كي يتبعوا فينا احنا يحبوا يعرفوا اسوام العلوش، الاسوام هذوما قداش؟ دور لي الكاميرا. تسمع فيا؟ من 800 حتى ل 1500، كل حد وش يحب يعيد. يعني انا لهنا عندي علوش 800، نجم نشري علوش ب 800؟ تشري علوش 800. اللي يتبعوا فينا، هذوما قداش الاسوام نتاع؟ ثم 800. هذه نتاع 1000، السلعة كل هذه تعمل 1000. العلوش بمليون، هذوما الكل نفس السومه؟ نفس. ولا بالجمله؟ لا، نفس السوم الكل مع بعضها بمليون. يعني نشري هذا ولا نشري هذاك بمليون؟ عادي. عادي. مد لي مليون، هز علوش عيد. اللي يساعدك. اللي يساعدك، اختار لك كيف، احسب روحك في الحفصية تختار. الحفصية. اه، ولا احسب روحك. يتشرط، معناها الشاري اليوم يدخل لهنا يتشرط. يتشرط على كيف. او الكولارات الكل موجودة، اما كان جابوا القرون هذا يغلى شويه. لا، هو شيء مش تاكل القرون انت. هو العلوش بالقرون مش كما علوش بلاش قرون. لا عاد عاد، وين البيع؟ ما دام الواحد ما عندوش فلوس. مش يشرب مواطنين. هو باش يشري؟ لا، هات هاي بيع لك سلعه، خذ هات. نرجعوا عاود، تبارك الله، مصلي على النبي، هذا وما زاد بمليون. هذا يعطيني 11% على بعضها، هات مد. ما ثم. هات مد 1100 في الكعبه. وين الفلوس؟ انت عندك برشا علالش موجوده. باهي. اللي يتفرج فينا اليوم ويحب يشري علوش بالجملة واسوام معقوله، تبارك الله، مصلي على النبي، وين يجيك؟ جيني البرج العامري. برج العامري. قد نجموا تعطي numéro التليفون نتاعك اللي يحب يشري علوش؟ نعطي التليفون 98 586 463. اللي يتبع فينا ويحب يشري علوش بمليون، هو فلاح اليوم من برج العامري، قال لكم مرحبا بكم، عندي الانواع، عنده الانواع الكل نتاع العلوش، ها من العلالش نتاعو موجود في برج العامري قريب للعاصمه، ماهوش بعيد برشا. يعني التوانسة اليوم الموجودين في العاصمة ويحبوا يشروا علوش باهي ومتاع عيد ومزيان وتبارك الله ومصلي على النبي. نهار العيد يهز. يشري ويخلي عندك نهار العيد يشري. يمد لي 500 ألف عربون ويخليه. ويخليه ويرجع من بعد يكمل لك ويهز علوش. يهز علوش. تبعونا، هاكم تشوفوا في العلوش، تبارك الله، مصلي على النبي، علالش باهين، علالش باهين موجودين. قال لكم انا في برج العامري، اللي يحب يشري علوش بمليون تبعونا الناس الكل. برج العامري ماشي بعيدة برشا على العاصمه. التوانسة اللي ما عندهمش شنو يحطوا العلوش، تشري من عنده علوش وتخليه كالعاده. وين بالضبط برج العامري؟ برج العامري، يطلبني على التليفون 98 586 463. وهذوما العلالش اللي موجودين ولا عندك انواع اخرين في الدار؟ عندي ما خير من هذه. مازال المزيانين متخبيين في الدار. كيفك انت هكا مزيان، صلي على النبي. فضلك، عايش. عايش خويا. باهي. والزوالي اللي ما عندوش ويتفرج فينا ويحب يشري، تساعدوا شوية في السوم ولا؟ نساعدوه، نحسبوا له 900. وكدور لي الزوالي اللي تبع فينا، قايلكم العلوش ب 900، 900 دينار، تجي البرج العامري تهز علوش. شكون يمد 900 يهز علوش. علوش ب 900. هكا اكثرش من هكا. فلاح كريم ها. الحمد لله، صبت عليهم تر خير ربي، الدلاع لاباس، البطيخ لاباس، الزون. ربي يوصل بالسالم. الحمد لله، فلاح الكل لاباس. وانت زاد كيف باش تعمل سوم للزوالي ولا؟ كيف كيف. 900 زاد هذوما نطيحوا لهم السوم. لا، 900 ما ثماش هذه. عندك انت لا؟ لا. انت قشار عاد مش فلاح. فلاح. هاي البدو، احنا البدو، فهمت كيفاش؟ معناها البدو هذا؟ بدو الرحل عشاب، فهمني يعني إيه؟ بالخيمه من بلاصة لبلاصه. صح، فهمت كيفاش؟ فهمني. صور لي هاي. هذه العلوش متكلف مليون في كرشمو، تمشي لمول الارض يعتشب القطعة ب 30 وب 35 مليون، تقعد فيها شهرين، تهز له شكاره تعطيه فلوس تزالها منه ومنه، ويبدا يتشرط عليك مول الطبه مول الارض، تاخذها بخمسة كدا باش تبيعوا العلوش، تحدك تبيعه بمليون ونص كيف كاين ما تخرجش. يعني اليوم حتى كان العلفه، خلينا نحكيو يعني شو ما هو، خلينا نفسروا للمواطن. عمي راني لا فايده مصطلح. نفسروا للمواطن اليوم يعني كي ثم حشيش راهو حتى الفلاح يمشي يعصب. عندك ارض انت؟ أنا عندي ارض يستريح بها الغلم، تمشي لمول الارض يقول لك ب 30 ب 35 مليون، ب 40 مليون، ب 50 مليون، ب 60 مليون، يقول لك العشابه هو عطيها له الحاكم الارض. يعني ارض املاك دولة. املاك الدوله، نحن اصحاب الفلاحة اللي عندنا الاعلان ما عطيناش الدولة ما عطيناش الارض. يعني تبقى ثم اراضي دولية مهملة والفلاح ما عندوش وين يسرح. ما عندوش وين يسرح، يمشي يلبس تشي فلوس منه ومنه، سارح ليه المراة والسناته، نلبس تشي منه ومنه من الدار ونزل مول الارض، ومول الارض متحيل عليها، ماخذها عند الدولة الاكثر ب 60000. ويكريها لك انت بسوم غالي. 500000 هكتار يكريون. 500 دينار الهكتار. 500000 هكتار. يعني اليوم المسؤولين، خلا لحظة لحظة يا لحظة لحظة يا حاج، يعني اليوم كان يتفرجوا فينا المسؤولين في وزارة الفلاحة وزارة املاك الدولة، راهو هو يكري في الارض ب 60 دينار، يكري بالارض ب 60 دينار ويكري فيها الهكتار ب 60 دينار ويكري الفلاح ب 500 دينار. يكري فيها بس كان قمح، كان قمح بقداش؟ ب 60 ب 70000. ويكراها. ونمشي انا باش نحاسبها ما عنده ب 500. 500 دينار. باش تصرح فيها الناس بتجيب لي علوش ولا علوش. والفلاح الصحاح اللي لازمهم يسحقوا اراضي باش يسرحوا فيها، يعطيوكم الاراضي ولا لا؟ كنت باش تقدم. الاراضي ما يعطوناش يا ولد. ما يعطوكمش. يعطوا المهندسيه حاشاك البصاصك الخارج. معناها ما يمدش الفلاح اليوم، الفلاح كي مش يمشي يسرح مش ياخذ ارض املاك الدولة ما يعطيوش. من الارض ولا ذاك ولا عيني. normalement ياخذها الفلاح. اي ناخذها ناس سرح بالغلم. وانت تمشي تعشب الهكتار ب 500 دينار. 500000 نعشب فيه وما يحبش يعشب لك. طب تحاول ويقول لك اعطيني زعلان شم البدار يذبحهم هو ياكلهم وانا مول الغلم ما نذبحهمش. يطمع فيك باش تمد له العلوش. هاي ياخذ زعلان من الغلم، يقول لك زعلان البدار هذا ما ناخذ امانه. باهي، انت فلاح من برج العامري، ثم اراضي دولية مهملة اليوم والفلاح ماهوش يشتغل فيها. طيب الدكتور قاعد هامله هنا. هامله. هامله هامله. وكان تقدم انت باش تمشي تاخذ. ما يعطيوهاش لي. الشباب اليوم عندنا شباب لهنا في برج العامري بطال ما عندوش خدمه. يعطوهاش الارض، يعطوها لسي فلان وسي فلان. وبعد يكري الكتار ب 60 يبيع يكريهوكم انتم ب 500 دينار. 100 هي ب 500. 500. ب 500 وتم تحاول فيه. ان شاء الله ربي معك. عايش خويا معك. على المسؤولين اليوم يتفرجوا فينا ويتفاعلوا مع كلامك. نقش نمشي حتى تو نقش. اعطيني 100 هكتار على 200,000. العام الجاي كان تاخذ 200 هكتار، العام الجاي العلوش هذا قداش نلقاه عندك؟ كي تجيني نفرح بيك. لا انت هاك حسبته ب 900 دينار، صورونا هاو العلوش ب 900 دينار في برج العام. يعني العام الجاي كان تاخذ انت الاراضي، الدوله توفر لكم اراضي فلاحه وين تسرحوا، كي يجي عام صاب العلوش قداش العام الجاي؟ نساعدوكم. قداش السوم حسب التقريب؟ على الغايب تحكم على الغايب انت وقتاش تموت على روحك. ما انا كيك. معناها اقل من السوم. اقل من السوم. اقل من السوم. اقل من السوم. اعطونا التراب برك في نصح ندوروا، اعطونا 300 هكتار. في المياه ب 30 مليون صبه كسر يمشي الحاكم لساني. الدولة تكري فيها ب 60 دينار للمهندس، اليوم انت كفلاح قداش قادر تعطي للدولة؟ انت تعطي اكثر من نعطيه 150 الف الدولة. 150 دينار. نعطيه 200 الف هكتار. والخلاص بالمسبك. المهم تاخذ الارض. ناخذ الارض ونخلصوا على 3 سنين بالمسبق. باش ما نقعدش الدولة تساني. اما هما يعطيوا لشكون؟ يعطوا المهندسين ويعطوا الناس متحيلة. كلها مسالة، فما اللي يهرب يقعد 3 4 سنين يضرب مليار ويهرب. وما يخلص. وما يخلص، خلي ارض الدولة يملى ويمشي. هذه ما تعرفوهاش انت بهذه. يخلي ارض الدولة هاملة ويمشي يروح. يعبي منها شكارة فلوس ويمشي يروح. وما يعطوهاش، هذاك قليل وهذاك قليل وهذاك قليل.